بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتلينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر قياث الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بنفسنا ما في الغيب مخزونا مسونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب رب أجمعين وبالهادي توسلنا ولدنا وكل أنبياء المرسلين وآلهم الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين وبالعلماء بأمر الله ترا وكل أولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجه دين تاج العارفين رقى في رتبة التمكين مرقا وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العدروس القطب الأجلان القلب الصدى للصادقين عفيف الدين محي الدين حقا له تحكيمنا وبه اقتدينا ولا ننسى كمال الدين سعدا عظيم الحال تاج العابدين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين ولطف شامل ودوام ستر وغفران لكل المذنبين نختمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا وستر الله مصبور علينا عين الله ناظرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير شافئنا ببسم الله أبدي في مقالي هو الرحمن فياض النوالي رحيم دافع الضر عنا منه الجود يبدو كل حالي له كل الثناء والحمد حقا وكل الفضل والنعم التوالي وأشهد أن مولانا تعالى إله جل في حسن الكمال وأشهد أن محمدا حقا رسول إلى كل الخليقة برسالي ونسأله بسر الذات منه وأوصاف الجمال مع الجلال يسخر لكل عبد ومخلوق ولا صم الجمال ويمنحنا بسعة بتحسين عظيم بحول الله يقدر علينا. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. نوينا قراءة المولد وقراءة التهليل وقراءة العلم وقراءة الراتب كما به أسلافنا الصالح وكما به مشايخنا وكما به سادة البعلبي أن الله يدخل نياتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم ويحققنا بحقائقهم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وأمواتنا وأمة هذه البلدة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن الله يحفظنا ويحفظ أهلنا وأولادنا وبناتنا وطلابنا وطلباتنا من تيار الفساد ويسلك بنا وبهم سبيل الهدى والرشاد ويأمن العباد والبلاد وينصر الإسلام والمسلمين ويؤيد هذا الدين ويهلك الكفرة والمبتدعة وسائر المفسدين من أعداء الدين وأن الله يرفع عنا عن جميع المسلمين البلاء والوباء والغلاء والجهد والشدة والأسقام والأذيات والبليات على هذه النيات ولكل نية صالحة جالبة لكل خير دافع عن كل شر وأن الله يختم أعمارنا بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء منه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إن الله باطنا ظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إن الله باطنا ظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إن الله باطنا ظاهرا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام أمسنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام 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 أمسنا على دين الإسلام يا قوي يا متين في شأن الظالمين يا قوي يا متين في شأن الظالمين يا قوي يا متين في شأن الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير
يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 إن الله لا إله إلا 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 الله إن الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله عن أهل بيت المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان يوم الدين وعلينا وهو فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي وجميع سادتنا على بعلي كل صالح وعلي وصولهم وفرهم أن الله يغفر لهم ويرحم درجاتهم في الجنة أنفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة.
الفاتحة إلى رسول الإمام قد بدعته والإرشاد وقوة العباد البلاد الحبيب عبد الله بن علي محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم درجاتهم في الجنة أنفعنا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلم منفاتهم في الدين والدنيا الآخرة بالسر الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح سادتنا الصوفية المصنفين الكتب أصحاب الراتب والحزب والأوراد والأدعية الجميع أن الله يغفر لهم ويرحم درجاتهم في الجنة أنفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلم منفاتهم في الدين والدنيا الآخرة بالسر الفاتحة. الفاتحة بنية القبول لتمام كل سلم معمول لصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبا لكل خير. أن الله يتغشى أن الله يحفظنا ويحفظ أهلنا أولادنا بناتنا وطلابنا وانتهر الفساد ويسلك بنا بهم سبيل الهدى والرشاد ويأمن العباد والبلاد وينصر الإسلام والمسلمين ويؤيد هذا الدين ويهلك الكفرة المبتدعة وسائر المفسدين مع أعداء الدين. وأن الله يرفع عنا عن جميع المسلمين البلاء والوباء والغلاء والجهد والشدة والأسقام والأذيات والبليات على هذه النيات ولكل نية صالحة جالبة لكل خير دافع عن كل شر. وأن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويسهل كل مطلوب ويجعل العاقبة والمصير إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار. يا لطيفا لم يزل اطلب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل اطلب بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل اطلب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل اطلب بنا والمسلمين. ربنا يا ذا العلا بالمصطفى خير الملا ارفع عن الخلق البلاء فإنهم ضعف أجمعين. فلم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. واحمد للنيران الفتن واكفنا كل المحن وجد علينا بالمنن واكفي أذايا المؤذين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. والقهط ارفع والوباء واجعل دانك الهباء وامر حمانا والربا وكننا عونا معين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. وانظر إلى سلطاننا وانصره نصرا بينا واهلك به أعداءنا واجعلهم في الغابرين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. واصلحنا به واصلح جميع عزبه وسيد الدين به واصلح أمور المسلمين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. أجب دعانا ربنا كما وعدت واهدنا ولا تؤاخذ من جنى فأنت بالعفو قمير. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. واغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا
واكشف لنا كروبنا آمين يا رب العالمين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام وآله الغر الكرام وصحبه والتابعين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا ربي صل على يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وارفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وأسله القلب وانفا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واسرف وردا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ربي رضى عنا رضاك الأرفع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل
وسلم ربي صلي على محمد رافق بنا خير خلقك أجمع يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بإذنه وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفى خصنا وحبانا صلى الله عليه معارك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماديك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حال المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى الحال لدى المحب إلا وضحى والها نسوانا صلى الله عليه أيها المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هدانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بنت عاشوا وأذهب رانا صلى الله عليه فاهتدت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل رب رضانا صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وريف الآذان صلى الله عليه وانشد إلى أوصاف طه المجتبى وحذر لقلبك يمتلئ بإجانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مشايخ الحضرة عاش لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله مسائح الحضرة عاش لنا نظرة بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله نبدي بحمد الله ونستمد بالله بجاه أهل الله نفوز بحول الله
مشائخ الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله بفضل سميل ويسلي الأجيل في الحال والأجيل والقول فدل الله مسائح الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله عسى بحق القوم نلحق به في اليوم وما جرى منا يغفر بجاه الله مشائخ الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله لأنه الحائر وقلبه ضئير ولا له نسير إلا عباد الله مشائخ الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله قوموا معي قوما واقضوا الذي رما كل مدى نوما يجي بعون الله مشائخ الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله كونوا لنا نصرا بشيف الغدرا وكل من نقرا حشوشي لله مشائخ الحضراء عسى لنا نظرا بجاه أهل الله يمحو ذنوب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبأنا والنور طه عبده من نبي في ذكره عاد به منانا الله عليه هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتسما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستثيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال أنا مكانا صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفق من قبلة أندى وكن يقضانا صلى الله عليه وانظر إلى سرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من صعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروز أنا صلى الله وأنا عليه خيار من
الخيار قد خرجت من نكاحي لإلهي صانا صلى الله عليه طهر الله حماه خطرا وما برا كمثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوكير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعادني حرام ولا تعذلوني فعادني حرام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذلوني بعدني حرام ولا تعذلوني بعدني حرام تألم بكايا ونوح يا حمام تألم بكايا ونوح يا حمام وخذ سجودي دروس الغرام وخذ سجودي دروس الغرام دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني بعدني حرام ولا تعذلوني بعدني حرام لموني بحبي اكرموني لموني بحبي اكرموني يقر عيوني عليك السلام يقر عيوني عليك السلام دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني بعدني حرام ولا تعذلوني بعدني حرام خذوني ولا تتركوني خذوني ولا تتركوني تكون عيوني أنا من السلام تكون عيوني أنا من السلام دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني بعدني حرام ولا تعذلوني بعدني حرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
هذا وقد نصر الإله نعوده في الكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه فهو وإن جاء الآخر مقدم يمسون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا توالى صلى الله عليه حتى هنا ارفع وسل تعطى وكل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنان صلى الله عليه وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا صلى الله عليه ولسوف يعطيك فترضى جل من معدي تقاصر عن عطاه نهانا صلى الله عليه بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروز الأحمد عن إذن ما مشاه قد كان صلى الله عليه حملت به الأم الأمينة بتوهب من لها على الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه قد كان يكبر نور طه وجهه وسار إلى الابن المسون عيانا صلى الله عليه وهو ابن هاشم الكريم شام بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه وفد أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا صلى الله عليه فهناك كيف واعلم برفعه الأسماع كان للأبي معانا صلى الله عليه وحينما هملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ نصوانا صلى الله عليه وبها حاط لطف من رب السماء قصى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأقوان صلى الله عليه بالنهر ما في بدنها فاستبشرت ودنا المخاض فأسرعت رضوانا سبحان الله
الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرج شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك الله المشفى صاحب القدر المرفع فملا النور النواحي يا رسول الله أما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكسان أسلام شرقين وبنا شرق تصادم وتناوبت الهدايا يا رسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك
وفي الحشر ملد لك كل الخلق تفزع وينادون ترى ما يا رسول الله قد انتهى من هول أفضل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا سجود وتنادى شفعت شفاعة وعليك الله صلى أبدا النور والسعسى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وكما شكر علينا ما دعا لله وفيك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع يا عديم المن يا رب سولنا بالمصطفى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا فدعا لله وبه فانظر إلينا وعدنا كل وقوى وكفينا كل البلايا ودفع الآفات والرفات طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا فدعا لله إذا واسقنا مغيثنا بحياة أفضل يوما واختم العمر بحسنى وحسن العقبى مرجى صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا الله على محمد مرحبا
صلى الله عليه وسلم مرحبا الله تغشى أشراه الحسن وتجلى صلوا على النبي محمد أحمد طهراني وصحابه وسناسا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا نريد تقربنا الله الذكر فنمناه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إن الله لا إله إلا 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 الله الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله
الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان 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 الله وبحمده سبحان الله العليم يا الله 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 يا رحمن يا رحيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على وسلم. حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم. على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا حبيبنا شفيعنا وكريمنا وذخرنا مولانا محمد وسلم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في ملء على إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها فأنت خير الوارثين. اللهم واصل ثواب قرآننا ومسلينا وسبحنا هدية واسلة وبركة شاملة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا شفينا وكريمنا وذكرنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ساداتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وحسن وحسين فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى عائشة الرضا الحمزة والعباس جميع صحابة رسول الله أجمعين الهاج الله أحمد بن عيسى والفقيه المقدم محمد بن علي بعلي والشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قطب الإرشاد العباد بن الله محمد الحداد عمر بن الرحمن الرتاشالي من الله بارس ووصولهم وفراهم ونخص قاسا إلى الحبيب مختار بن عبد الرحمن بن عبد الله هندوان والحبيب أحمد بن أحمد الإدروس والحبيب مختار بن الرحمن السقاف ووصولهم وفراهم جميع والدينا أمهاتنا أجدادنا ومشايخنا والأصحاب الحقوق الواجبة علينا وعليكم وإلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم اجعل حجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار وفكاكا لهم من النار وأمنا لهم من النار وبراءة لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم غفرة من غفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات برها بارها من شمالها أن الله يرحمهم ويسكنهم الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلما وتعليما والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ابتغاء مرضات الله وثوابه وقربه وأجره. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة
تخرجني من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوضح لي ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا أعلم إنك أنت علام الغيوب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين إلى أن قال رضي الله عنكم واعلم أن الناس في طلب العلم على ثلاثة أحوال. رجل طلب العلم ليتخذه زاده إلى المعاد ولم يقصد به إلا وجه الله والدار الآخرة فهذا من الفائزين. ورجل طلبه ليستعين به على حياته العاجلة وينال به العزة والجاه والمال وهو عالم بذلك مستشعر في قلبه ركاكة حاله وخسة مقصده فهذا من المخاطرين. فإن عاجله أجله قبل التوبة خيف عليه سوء الخاتمة وبقي أمره في خطر المشيئة. وإن وفق للتوبة قبل حلول الأجل وأضاف إلى العلم العمل وتدارك ما فرط فيه من الخلل التحق بالفائزين. Alhamdulillah, pada kesempatan malam ini sekaligus kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rangka acara haul dan juga tahlil daripada orang tua kita Al-Habib Muhdar dan juga Sayyidul Walid Al-Habib Ahmad bin Ahmad Al-Idrus. Mudah-mudahan apa yang telah kita baca dari Ratib Al-Haddad, Maulid Nabi, begitu juga tahlil, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus apa yang kita pelajari pada malam hari ini, rutinan membaca kitab Bidayatul Hidayah dan juga kita hadiahkan kepada beliau-beliau orang tua kita yang sudah meninggal dan ibu-ibu kita yang sudah meninggal, datuk-datuk kita yang sudah meninggal, kita hadiahkan kepada beliau-beliau. Qaluhu ta'ala fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memperlihatkan perbuatan-perbuatan kalian wa rasuluhu, dan juga bukan saja Allah yang melihat apa yang telah kita perbuat di muka bumi ini, dan juga para nabi, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mendapatkan laporan daripada apa yang telah kita perbuat, khususnya umatnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga bukan saja nabinya, bahkan wal mu'minun, kata Allah, orang-orang mukmin dari kalangan kita yang sudah meninggal
Allah akan tampakkan amal perbuatan kita pada mereka. Jadi duduknya kita di majelis taklim seperti ini, membaca tahlil, baca maulid, dan kita hadiahkan kepada beliau-beliau, pastinya beliau pun melihat dan mendengar, karena alam barzakh awsa'u min alamina. Alam barzakh itu lebih luas daripada alam kita. Bahkan guru saya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau mengatakan ketika aslafuna saleh ketika sudah meninggal, mereka bahkan lebih manfaat untuk kita. Jadi lebih dekat, karena mereka bebas. Kapanpun kita panggil, kapanpun kita berdoa, mereka akan mendengar apa yang kita doa. Apa yang kita perbuat, mereka melihat kita. Tentunya ini salah satu teguran untuk kita. Bukan saja bacaan yang kita kirimkan kepada beliau. Kalau seandainya amal perbuatan kita, akhlak kita melanggar daripada syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tentunya akan merugikan beliau-beliau yang sudah meninggal. Kalau kita tidak birrul walidain, kita melanggar, makan riba, segala macamnya, itu semuanya merugikan kita punya orang tua yang sudah meninggal. Jadi, dan insya Allah 2 hari ke depan kita akan menghadapi salah satu atau bulan 1 Muharram, ya, tahun baru Islam. Tahun barunya orang Islam yaitu 1 Muharram. Tentunya kita harus banyak muhasabah. Kita harus banyak introspeksi. Terus apa yang telah kita perbuat di tahun-tahun ini. Bahkan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, salah satu sahabat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkenal dengan alimnya sahabat dalam ilmu Quran, sahabat yang tidak ada satu ayat pun turun diwahyukan untuk baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali Sayyidina Abdullah bin Mas'ud tahu ayat ini untuk apa, mengenai hukum apa, turunnya di mana. Itu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud tahu semuanya. Ini sahabat Abdullah bin Mas'ud. Beliau adalah salah satu sahabat yang kalau kita lihat, Masya Allah, kemungkinan keadaan beliau dengan keadaan kita dari segi jasadnya, dari segi jasmaninya, kita alhamdulillah lebih sempurna. Sahabat Abdullah bin Mas'ud terkenal dengan kakinya sangat kecil sekali. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud bahkan ketika berjalan di padang pasir itu beliau Masya Allah, kalau kena angin itu sempoyongan. Tapi subhanallah, dengan kekurangan yang ada dimiliki oleh beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memujinya. Bahkan kakinya Abdullah bin Mas'ud tidak ada yang bisa mengalahi pahalanya. Siapapun tidak ada yang bisa mengalahkan daripada kakinya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Salah satu sahabat yang memenggal kepalanya Abu Jahal. Sahabat Abdullah bin Mas'ud dengan kekurangannya, beliau adalah yang memenggal kepalanya Abu Jahal. Masya Allah. Nah, Abdullah bin Mas'ud, sahabat Abdullah bin Mas'ud mengatakan, beliau dalam introspeksinya, muhasabahnya, bukan saja 1 tahun sekali. Beliau mengatakan, ma nadimtu ala syai'in, saya tidak pernah menyesal atas sesuatu, mithla nadami, seperti penyesalanku, ala yaumin, atas 1 hari, tala'at fihi syamsun, gharabat fihi syamsun, tenggelamnya matahari, lam azid fihi amali wa nagasa umri. 1 hari, setiap
tenggelam matahari beliau selalu introspeksi, muhasabah, selalu terus. Beliau mengatakan tidak ada satu penyesalanku atas sesuatu seperti penyesalanku di mana kalau tenggelam matahari, akan tetapi amal perbuatanku tidak bertambah sedangkan umurku makin berkurang. Masya Allah, setiap hari. Kalau kita introspeksinya boro-boro 1 tahun sekali, alhamdulillah. Ya kan? Sahabat Abdullah bin Mas'ud setiap hari beliau. Bahkan sahabat Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, ma ata aliya yaumun, tidaklah datang satu hari terhadapku, lam azdad fihi ilmi, tidak bertambah ilmuku di situ, fala burika li fihi min tulu'i syamsi dzalikal yaum. Ini sahabat Ummul Mukminin, ibunya orang-orang mukmin, istrinya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisyah Ridha. Beliau mengatakan, tidaklah satu hari datang kepadaku dan ilmuku tidak bertambah. Masya Allah, ilmuku tidak bertambah. Fala burika li fihi, maka saya di hari itu, min tulu'i syamsi dzalikal yaum, dari terbitnya matahari di hari itu, hariku tidak berkah. Masya Allah. Siapa orang yang setiap harinya tidak bertambah ilmunya, tidak bertambah pemahamannya terhadap syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kata Ummul Mukminin, fala burika laha, berarti hari kita nggak berkah. Masya Allah. Coba bayangkan di zaman Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau pernah datang di suatu hari, beliau ziarah ke makam Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Begitu sampai ke makam Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, beliau di situ mendapati makbarah Zambal itu kosong. Arwahul mukminin tidak ada sama sekali. Arwahul ahlul Zambal tidak ada. Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi begitu ziarah ke makam Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, mendapati semua arwah ahli Zambal yang terkenal di saat itu 80 wali gutub, belum abdalnya, belum autadnya. Di zamannya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mungkin bukan 80, bukan lebih. Mendapati Al-Habib Ali Habsyi makam Zambal itu semuanya kosong arwahnya. Maka Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi begitu melihat kosong, beliau pulang lagi ke Siun. Minggu depannya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi datang lagi ke makam Zambal dan menziarahi Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam. Begitu sampai ke makam Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, mendapati Sayyidina Al-Faqih ada. Semua ada sekelilingnya, Syekh Muhdar ada, Syekh Umar Muhdar ada, Syekh Abdurrahman Segaf ada, Sayyidina Alwi ibn Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam ada, Sayyidina Abdurrahman Segaf ada, Sayyidina Al-Idrus ada, Sayyidina Al-Haddad ada, Sayyidina Syekh bin Abdullah Al-Idrus ada di situ semua. Kumpul semuanya. Lalu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi bertanya kepada Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, ya Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, minggu kemarin saya datang ke sini, subhanallah aku tidak mendapati arwah kalian. Kemana? Kok tiba-tiba kosong, Zambal kosong, arwahul ahli Zambal kosong. Apa kata Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam? Ya Ali Habsyi, ketahuilah bahwa minggu kemarin aku mendatangi saat saya diperintahkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendatangi di kota Jawa atau di negara Jawa, di Jawa. Saya disuruh datang ke Jawa untuk menghadiri salah satu jenazah yang dimana orang tersebut disenangi, dibanggakan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Jawa, bayangkan. Di Jawa. Akhirnya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi berkata kepada Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, ya Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, apa perbuatan orang ini? Kok bisa sampai dia ini kalian diperintahkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menghadiri jenazahnya? Kata Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, ya ketahuilah wahai Ali Habsyi, orang ini sebenarnya orang pedagang, bukan ulama,
bukan jadi orang-orang yang hebat, mungkin yang viral, akan tetapi orang ini pedagang. Tapi subhanallah, biarpun beliau pedagang, akan tetapi sering menghadiri majlis-majlis ilmu. Masya Allah. Karena sebab orang ini sering menghadiri majlis ta'lim, sering cinta sekali dengan hadir majlis ilmu, sering sekali cinta bahkan menghadiri majlis-majlis di mana di situ diterangkan hukum-hukum Rasulullah, hukum-hukum Allah, syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada akhirnya ketika beliau meninggal, aku diperintahkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menghadiri itu jenazahnya si fulan. Masya Allah. Bukan ulama, bukan siapa-siapa, pedagang. Apalagi kalau seandainya kita yang selalu hadir majlis ta'lim, bahkan kita khusyuk ketika menghadiri majlis ta'lim, insya Allah kita tidak ragu bahwa Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam dan arwah al-mu'minin, arwah orang-orang saleh, arwahul awliya, insya Allah mudah-mudahan ketika kita diambil oleh Allah subhanahu wa ta'ala, la syakka wa la raib, kita tidak ragu mereka akan menghadiri kita. Apalagi kita sering tawasul kepada beliau-beliau, apalagi kita sering membacakan Fatihah kepada beliau-beliau. Kemungkinan pada malam ini saya tidak membaca kitab ini, saya tidak menerangkan kitab ini. Masya Allah, ada Habib Abdurrahman Muhammad Segaf, Masya Allah, Habib Imtithal Amr. Masya Allah. Dan mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita hadirkan, apa yang kita tawasulkan untuk orang tua kita, dan insya Allah tanpa kita mentawasuli, tanpa kita mentawasuli arwah orang-orang tua kita, kalau ketika kita berbuat baik, insya Allah diperlihatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada orang tua kita, dan orang tua kita bangga, istabsyaru, mereka bangga, mereka bahagia dengan apa yang kita perbuat di malam ini, insya Allah. Dan bahkan ini mudah-mudahan kita hadirnya kita di majelis ini bisa membanggakan, bisa merindukan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan juga ketahui bahwa di malam 1 Muharram ini perlu kita selalu mari kita tambah amal perbuatan kita. Jauhi maksiat, jauhi sesuatu yang melanggar daripada syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita tiru perbuatan-perbuatan orang-orang yang jauh dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, yang jauh daripada barakah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan Ar-Rahmah Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, beliau menjelaskan bahwa Ar-Rahmah al-i'ta'u lil muhtajin. Sering kita mendengarkan rahmat. Apa itu rahmat? Kadang kita nggak tahu apa sih rahmat. Ar-Rahmah, kata Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, al-i'ta'u lil muhtajin. Pemberian Allah kepada orang-orang yang membutuhkan dengan rahmat itu. Jadi siapa saja yang membutuhkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akan berikan rahmat itu kepada dia. Tapi rahmat Allah subhanahu wa ta'ala itu terbagi dua, kata Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Ada rahmat umum, ada rahmat khusus. Rahmat umum semuanya akan dapat. Bukan saja orang-orang muslim, bukan saja orang-orang mukmin, bahkan orang kafir pun mendapatkan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang berbuat dosa pun dikasih rahmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin akan tetapi hadirnya kita di majlis ta'lim ini, kita tidak meminta rahmat umum. Akan tetapi yang kita minta adalah rahmat khusus. Rahmat khusus ini luar biasa. Allah tidak akan memberikannya kecuali terhadap dua golongan. Allah tidak akan memberikan rahmat khusus kecuali kepada dua golongan. Yang pertama adalah al-muhsinun, orang-orang yang selalu berbuat baik. Orang-orang yang selalu meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang selalu taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang selalu semakin hari bertambah kebaikannya, bertambah ibadahnya, bertambah khidmahnya untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pernah bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, kalau seandainya engkau diciptakan oleh Allah, engkau ditakdirkan untuk tinggal di bumi, lalu apa yang kau lakukan sehingga amal perbuatanmu di bumi ini bisa menyamai pahalanya ketika engkau menjadi malaikat?" Subhanallah. Ini Rasulullah SAW bertanya kepada malaikat Jibril, kira-kira nih kalau malaikat Jibril ditakdirkan tinggal di bumi, kira-kira apa yang diperbuat oleh malaikat Jibril sehingga pahalanya sama dengan apa? Dengan ketika beliau berada di langit, di alam malakut. Kata malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Habibullah, ketahuilah seandainya kalau saya ditakdirkan berada di bumi, niscaya aku akan pilih dua hal. Yang pertama adalah khidmah lil ummah, khidmat untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbuat manfaat untuk umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang berkhidmat untuk umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka niscaya dia pahalanya akan disamakan dengan pahalanya malaikat Jibril." Masya Allah. Coba bayangkan malaikat Jibril khidmat untuk umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pahalanya disamakan dengan pahalanya malaikat Jibril. Yang kedua, kata malaikat Jibril, seandainya aku ditakdirkan tinggal di bumi, niscaya aku akan pilih yang kedua adalah suqyal ma, menuang air. Coba bayangkan, menuang air, pahalanya sama dengan malaikat Jibril. Makanya aslafun saleh Syekh Abu Bakar bin Salim dan aslafun saleh Habib Abdullah Al-Haddad, Habib Abu Bakar Adani, Habib Abdullah, semuanya aslafun saleh, setiap hari sebelum menjelang subuh beliau keliling ke masjid-masjid untuk mengisi air apa? Air untuk berwudu. Isi semua. Satu tarim diisi sama Syekh Abu Bakar bin Salim. Isi. Subhanallah. Ini Syekh Abu Bakar bin Salim. Ilmunya luar biasa, kedudukannya sangat luar biasa. Kita boro-boro, kadang kita suruh nuang air aja malu kita, gengsi. Subhanallah. Makanya saya punya guru Habib Hasan bin Abdullah bin Amr Syatiri. Ketika ada acara-acara seperti ini, yang pertama yang disuruh untuk menuang air itu bukan siapa-siapa, anaknya dulu. Anaknya suruh muter. Kata orang-orang, "Habib, kif Habib Hasan waladkum, anaknya antum." Kata Habib Hasan, "Syuf, ente tahu, nggak mungkin anak kasih suatu fadilah yang sangat luar biasa aku kasih kepada kalian. Mendingan anak saya suruh sukyal ma, suruh nuang." Subhanallah. Ada apa? Tawadhu. Karena beliau orang-orang yang tahu fadilah, orang-orang yang tahu apa keutamaan-keutamaan yang sehingga mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di sisi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadirnya kita di sini mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa membanggakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, jangan Kau tampakkan amal perbuatan yang jelek kita ini di hadapan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di hadapan kita punya orang tua, kita punya ajdad, kita punya datuk. Jangan sampai diperlihatkan. Kalau diperlihatkan mereka akan sedih. Akan tetapi ya Rabb, perlihatkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam amal perbuatan kita yang baik. Hadir kita di majelis ilmu, hadirnya kita di majelis zikir, hadirnya kita di majelis haul. Mudah-mudahan itu yang kami minta dari Allah Subhanahu wa taala, agar supaya amal perbuatan yang baik saja yang dilihatkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Ini sudah berjalan cukup lama. Sekali lagi, karena untuk hadir rutinan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman besok sebelum maghrib baca doa akhir tahun.
besok sebelum maghrib baca doa akhir tahun, habis maghrib besok di sini boleh, di besar boleh. Habis maghrib baca doa awal tahun. Hari tadi.